تفضل تفضل، مرحبا. راسك يوجع؟ زريقة. لا لا، لازم نزرق لك. هيا لتالي، يجا. هيا بابا، نحي السروال، خلينا نزرق لك. نحي، لا نحي، ما تخافش، نحي. بابا، شنو نعطي لخويا؟ préservatif؟ اخي مش خذيت البارحة؟ شنو هو شادة؟ لا، تنزيدك باكم. وين لا، شنو نعطيك؟ حبوب منع الحمل؟ لا اختي بلالت، لا ما ننقبوش، لا سامحني، مش تنقب صورتك. ادخل ادخل ميمة، لا ننقبو ننقبو. نعطيك دواء على كيفي، هيتي محسوب طبيب يا اخي انا، شبيناتي انا طبيب بالله. لا اختي، الدواء هذا ما يتعطاش من غير ordonnance، لا ممنوع، نخدموا بضمير رانا عمالة. علولو، اوكا خليت لك صندوق في الكرهبة هيكا محلولة، كلها رطال، نتحاسبوا في الحومة. برا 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 برا. لا قلت لي راسك يوجع فيك. باهي، نعطيك عليها Efferalgan ونعملوا زريقة باش نتأكدوا. تبعني. اهلا بابا، شنو هو اللي يوجع؟ عصب في المعدة؟ خذ Efferalgan. باهي، نعطيك Efferalgan. لا، ذاك مقطوع، كان عندكش واحد من برا يجيبه لك، ولا نجم نعطيك Efferalgan. لا هلا بيك، شنو راسك يوجع؟ زريقة. تبعني التالي. اسمعني، ريتها l'ordonnance هذه نلغيوها، نعطيك دواء من عندي. كما طبيب قال لك اسال pharmacien وما تسالش طبيب ربي.